حتى نتايا بونو وبونو زعما، وبونو زين الضحكة. ايه الدريات، الثقة مشات. دابا نشوفوك اش غدير في هاد كاس العالم مع هاد نوره. البنات راهما تيقولوا مطالقين من هادي عامين، يعني اشاعات كدور، هضره كدور عامين، قال لك وهما مطالقين. هو تا هو مع ديك اللبنانية، عاوتاني كان مع واحد ملكه الجمال، وحده هذا كدير كوميديا، وحده ملكه العالم، ملكه جمال لبنان. ها هو دابا مع نوره، كان مع ايمان تبارك الله. شوف فين وصلنا في قطر هاد العام، خرانا ما جمعوش راوطه بلاتي. كاين شي وحدينات شي كلبات كيقولك لا ما ضحاتش معاه، هو بدراعو وصل، من بدراعو وصل. اش من نيتكم؟ شكون سمحت في عائلتها وسمحت في بلادها وسمحت في كل شيء ليها ومشات تبعاتو لاسبانيا، مشات معاه وولدت ليه. هي شفتو راه في هذاك المهرجان فاش كانوا كيسولوا فيها، كانت كتهضر غير على ولدها وما هضرتش عليه سميتو. تما راه باين العربون فاش هضرت غير على داكشي اللي كدير هي في عرض الازياء وداكشي اللي باغا دير، وهضرت غير على ولدها وصافي. والمغاربة مقابلينا خايبة فاعله. عقلتو في قطر شنو داروا ليها؟ هو احسن منك وزين منك، بقاو تفرتكوهم. السيد الله اعلم ولات بديك الهضرة. راه بنادم تدخلي لي الهضرة في مخو. انا ماشي انا، شوفوا ما كنقولش لكم هذه هي الاسباب زعما ليه، ولكن راه كاينات الكلبات الشيطات اللي تيمشيو عنده وتيقولوا ليه هي احسن منك، وتيمشيو عنده هو هو احسن منك، فهمتوا؟ يعني ما عرفتش علاش ديك الهضرة بحال هكاك، بحال غي راه ماشي عند نوره، ماشي عند ملكه جمال لبنان، ما غاديش يجي لعندك نتيايا. وهي راه ضمنات مستقبلها، ضمناتو، والده معاه الولد صافي، وسير راه غيولدوا معاك نتيايا. وحق الله عرفتي اش داروا ليها في كاس العالم ديال قطر؟ اش داروا ليها؟ عرفتي راه بزاف وخايبه وزرقاء، والله الا اللي كتبان ليا فنه كتحمق. وكيفاش كتهضر وكيفاش متقله في داك المهرجان ديال عرفتي شنو هو داك شي حاجة ديال خاصة بالقفطان. عرفتي فاش جات لابسه قفطان والتباته والرزانه، ودابا مشى عاد ديك السيرة كتلوز. واسير هذيك هي اللي غتشطح لك وغتشطحك الا ما شطحاتك. وراه هذيك الوقيته راه كان معاه ولدو، كان مخرج معاه ولدو. المهم هي ملصقه فيه الدري، لصقي ليه الدري. وداك الغوت بقى كتغوت بحال هكاك، ما عرفت زعما حنا كلنا كنا كنغوتوا بحال هكاك، الله اعلم الله اعلم. والله الا عرفتي شنو كنت كنقول قسما بالله، زعما ما عرفتش كانوا فاهمين. عقلت واش عندهم طه ايسو كيفاش كانوا كيبانوا، وكيفاش واحد البرنامج عاوتاني ديال استضافوهم في واحد البرنامج هذا بالاسبانيه، حتى هو كيفاش كيهضر وكيفاش كتعنق فيه وكيفاش كتواسي فيه وكيفاش. يا اختي على بونو مول الضحكة هجروا لينا. تيقول لك الرجالة ملي كيدخلوهم الفلوس، هي فلوس كحلة في داك الخليج. علاش كتلقى بنادم تمايا عتي تتعملي الجريه، تتحفى ليه الجريه، وتيمشي تيمشي لعند السواعده بحال داك حمد الله. حمد الله راه شرف عندهم وباقي ما ساخيش. شي وحدين قال لك حق لا، حيت ما بغاتش تمشي معاه من اسبانيا للسعودية، وهي مشات معاه من المغرب لاسبانيا، ما غاتمشيش معاه من سميتو هذا للسعودية. كانت واقفة معاه. كيفاش كانوا كيتعانقوا في عقلتو فاش كانوا كيتعانقوا في كاس، في هذاك في كاس العالم ديال قطر، كان كيعنق مع الجمهور وداك الشيء، كانت كتفرج فيه. عقلتو ولا ما عقلتوش؟ وفي هاد المرة الاخرى فين فاش وقيله مع فاش غلبنا نيجيريا، وهي دير ليه شيرت ليه ودارت ليه زعما بصبعها، شيرت ليه زعما تعالى عند ولدك. وبونو بونو. اما عطا الله تا هوايا، اما عطا الله، اما قال لي مخو بحال فاش كيخلي القول وكيخرج بحال هكا. طرا لي مع دابا مع هاد خيتي هادي، هاد الشطاحه، هاد الشيخه. قالت بلا ما تجي واحد تقول حتى راه كاين شي وحدينات، حق الله عيالات، واه والله الا جات معاه، والله الا هي احسن من مرتو. واش من نيتكم؟ من نيتكم كتبغيو الشتات بحال هكايا؟ كتبغيو العائلة بحال هكا تدمر؟ يعني حكا حيت الشطاحه مصايبه قزيبتها، مرتو حقا خايبه. يلا واسحاق بعدا راه غمو تيشبه لمو، ولداتو نسخه. حتى كتقول لك كتكون دريه وكتقطع على بياسه ناضيه. واحد الوحدة ضحكتني، قالت لي يمكن يقلب على السيده. والله تقتلتني بالضحك، قالت لي يمكن يقلب على السيده. هذيك راه ماشي غراتني بالضحك. ويلي لا سمحوا لي، العائلة راه كتبقى ماشي حيت هو ماشي كان مصاحب مع هادي وصافي وتفارقوا وتلاقى بهادي ونقولوا حكا راه احسن منها، لا زين منها، لا الفورما، لا لا. راه كانوا مزوجين، راه عائله، راه اسره، راه واحد العش اللي ما بقاش. فهمتوا؟ كنتمناو انه تكون غير هضره وكلام، ولكن راه قال لك عامين دابا باش مطالقين.